اسمي شمعون ابن ايزك ابن اسحاق، وانا حيكت في زيخون سنة 1935. كان اسمها بالاول زمارين. ليش زمارين؟ كان هو قصيب لحد الحمارة. تعرف وين الحمارة؟ تحت هون لحد هناك كان قصيب، والعرب بقوا يعملوا شبابات. تعرف شو شبابي؟ شببوا عليها، بيقولوا في العربي بيقولوا زمارين، بقوا يشببوا على، عشان هذا اول الاسم كان زمارين، اسم العربي. زيخون يعقوب. بعدين لما اجى البارون غيروا الاسم على اسم زيخون يعقوب، والاسم ابوه للبارون. هو اجى لهون اعطاهم مصاري مشان شو بقوا بس ياكلوا الاحجار والتراب بالاول، ما بقاش ولا شيء هون. مين كانوا المهاجرين الاوائل؟ اجوا من رومانيا، بس سيدي الله يرحمه، سيدي هو خلق في المانيا، راح على اوكرانيا، من هناك على رومانيا، ومن هناك اجوا على زيخون. اي سنة؟ 1882 لما اسسوا هون يعني. هم اجوا ما كانش هون ولا شيء. وش واو. ولا شيء. وبكو اول ولد بالزيخون خلق بالشغل تحت شجرة الحروب، وهم ما عرفوش شو، كانوا كلهم مدينين، ما عرفوش شو ياكلوا. عملوا لها مركة من حروب اخضر. ما بيقدروش. هو شو شرع دجاجي من واحد من عربي انه اشتغل معه، بس ما كانش خزان يطبخها، وهم كلهم متدينين. راح ماشي على الخيفة مع الدجاجي، ولما رجع فت صار فت فتيسي. تعرف شو فتيسي؟ هذا هو اللي كان بالاول. وين تعلمت عربي؟ هون بالزيخون كلهم، كل البلد كان يحكوا عربي اللي القدامين. بس اليوم ما ضلش. يمكن احنا اليوم من البلد يمكن 10 دلينا انه بعدنا نحكي عربي. بس انا لما انا بحكي كل يوم، انا بكيت احكي انجليزي كمان منيح. تعلمت بالكيبوتس، اشتغلت بالكيبوتس مع جان ميخائيل، ما فيش مع مين بدي احكي، نسيتها. زمان زمان كيف كانت العلاقات بين العرب واليهود؟ كانوا هون ساكنين بالبلد، كل الزراعية، كل واحد من الزراعية كانت عنده عيلة عرب بالدار، بالمخزن، باليخور، ناموا هون، وبقوا يصبحوا الساعة 3 يطعموا الدواب، يفوت على الدار شاي وفطيرة، وبعدين يصرخوا الساعة 4 يصرخوا على الشغل. وهذا هو عشان بقوا ما بعد ياكلوا، ما بعد بقوا وقت لما يحصدوا القمح والشعير، كان في بنيامين عرايد للزيخون، كانوا يوم الأحد يطلعوا على الشغل وبضلوا هناك بيشتغلوا، باكلوا، بناموا، من بعد يوم الجمعة رجعوا على الدار. انت شو متذكر من يوم ايام حرب 48؟ قديش كان عمرك ساعتها؟ 13 ونص. شو متذكر من هديك الفترة؟ أنا الكل بكينا فوت نسمع كل البلاد العرب هون، بقول الطيارات قنبلات عليهم، وبكينا نسمع لحد هون، وكل الضرب بكى يهز. وأنا صاحي على الطنطورة، كانت هون كمان الحرب طنطورة. أنا صاحي بكينا قبل الحرب بكينا نروح على، كانوا العرب هناك، كانوا العربيات، عربيات، ونركب الحمير كنت تشتغل في شغلك، كنت تشتغل مع عرب؟ اشتغلوا كمان من الفرنسيين، اشتغلوا عند ستي على رحمة بالدار، كانت واحدة أرملة مع أولاد 2، وتوفت هي، ضلوا الأولاد. أخذتهن غسلتهم وعطت عوي من ولادها وتربوا عندها زي ولادها. لكما لما بكى عمره 90 سنة شفته على الطريق، نزلت من السيارة أبو سليمان عطية بكى اسمه، حكينا شوي، حكيت على ستي صار يعيط. قلت له أبو سليمان مالك؟ قال شو ما هي أمي، أمي دشرتني وأنا ولد صغير وتربيت عنها عن ستك زي ابنها. طب ليش اليوم العلاقات بين العرب واليهود مش هيك؟ الشباب مش زي قبل، الشباب خلص راسهم مش عارف مين بفكروا، لا لا راسهم كل المشاكل هذولا وبيعملوا مشاكل. بس احنا مال فريديس لحد اليوم انا بفوت هناك كلهم بعرفوني. فريديس. فريديس مرحبا شيمون، اهلا شيمون، تفضل شيمون، كلهم بعرفوني. ان شاء الله يبقى هيك كمان مرة. ان شاء الله. I'm just sitting here. I got time.